السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات مطبخ توعى. النهاردة معانا وصفة سهلة وسريعة، ودي كانت من طلبي انا لأم توعى، وبصراحة يعني عملتها حلوة اوي. معانا سندوتشات البروبيف بالبيض. طبعا دي القاهرة مشهورة بيها جدا. بس قبل ما نشوف الوصفة مع أم توعى، يا ريت لو انتم مش مشتركين معانا تشتركوا معانا، تنزلوا تحت تضغطوا على الزر الأحمر، ويا ريت تفعلوا زر الجرس. يا جماعة يا ريت تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا دايما مننا كل جديد. ولو انتم مشتركين معانا فاحنا بنرحب بيكم من جديد، ويا ريت تشيروا الفيديو بينكم وبين أصحابكم. ودلوقتي هنروح مع بعض ونشوف وصفة النهاردة، سندوتشات البلوبيف بيض. اتفضلوا معانا. هنحتاج في تحضير الوصفة بتاعتنا دي النهاردة بصلة كبيرة متقطعة أو مفرومة، حوالي كوبايتين من عصير الطماطم، علبة بلوبيف أي نوع بلوبيف يكون نضيف، وهنا حوالي 7 بيضات، والبهارات ملح، فلفل أسود، 7 بهارات وشطة. يلا نشوف هنحضر الوصفة بتاعتنا دي النهاردة ازاي. عندي هنا حلة على النار، هبدأ أنزل في عليها بشوية من الزيت، حاجة بسيطة جدا مش عاوزاها تبقى كتير. واول ما الزيت يبدأ يدفى كده هننزل بالبصل بتاعنا. بسم الله. هشوحها بقى بالشكل ده، واول ما تبدأ تلون معايا توصل للون الوردي كده هرجع لكم تاني. كده البصلة خدت اللون ده، اللون الوردي كده، انا مش عاوزاها تبقى غامقة قوي. هبدأ انزل عليها بسم الله بعصير الطماطم واقلبهم، وهديها رشة من الملح واسيبهم يتسبكوا لحد ما يتقلوا خالص. انزل بالملح واقلبها كده، هتتسبك بقى، واول ما تتسبك هنرجع تاني نشوف هنعمل ايه تاني. كده عصير الطماطم بتاعنا بدأ يتسبك كده ويتقل بعد ما تقل اهو، خد الشكل ده كده. هنبدأ ننزل بالبلوبيف مع بعض. بسم الله. بالشكل ده. واقلبه كده بالشكل ده كده لحد ما يفك خالص مع الصلصة. افضل اقلب فيه كده لحد ما يفك خالص مع الصلصة، لان هو بيبقى معاه فيه نسبة دهون عالية شوية، فبيبقى ايه تحسوا ان هو متكتل كده. بس اول ما بيتقلب وتقلبيه كويس بيفك خالص، وبيبقى عامل شكل اللحمه المعصجه كده. فانا هفكه وهرجع لكم بعد ما يفك خالص ونشوف هنعمل ايه تاني. عندي هنا البلوبيف بقى بالشكل ده اهو، خد القوام ده كده، خد غلوه واحده بس مع الطماطم بعد ما اتسبكت وقلبناه كويس. هنزل عليه بالبهارات اللي هي الشطه والفلفل الاسود والسبع بهارات او بهارات اللحم، واقلبهم بالشكل ده. وبعدين هنجيب البيض بتاعنا ونهدي النار خالص، بقى انا هديت النار خالص وبقت تمام. هنزل بقى بالبيض. انا بحب ايه اضرب البيض بالشوكه كده وانزل بيه، بس في ناس بتحب تعمله زي ما هو عيون كده، فدي حاجه ترجع لك. انا هننزل بالبيض كده ونقلبه كويس لحد ما يختلط مع البلوبيف ويستوي.
هقلب كويس لحد ما البيض يتقل معايا اهو. ريحته جميله جدا، حلوه قوي، وما بياخدش وقت، وفي نفس الوقت بيكفي يعني افراد العيله كلهم. وجبه عشاء يعني بصراحه تعتبر موفره، لانها بتدي كميه كبيره، يعني بيزيد جدا مع بعد ما بيطلع من على النار بيزيد. شايفين الكميه من علبه بلوبيف صغيره جدا وصلنا لكميه كبيره جدا، فبتكفي افراد عيله كتير. هقلبه بقى لحد ما يبقى بالشكل ده اهو. البيض بدأ خلاص يجمد معانا، ويستوي. هسويه بقى خالص وهرجع لكم تاني. كده خلاص الوجبه بتاعتنا البلبيف بتاعنا استوى وخد الشكل ده. يلا نشوف هنقدمه مع بعض ازاي. وبكده يا جماعه بيكون شكل وصفتنا بعد ما خلصت وقدمناها زي ما احنا شايفين كده. تتقدم بقى مع مخلل مشكل وشرايح من الخيار والطماطم وشيبسي او بطاطس محمره، وتتاكل بعيش بلدي، او تتعمل سندوتشات حلوه قوي وبتعجب الولاد، وما شاء الله بتدي كميه كبيره جدا. وصفه سهله وسريعه، وجبه عشاء او غدا حلوه قوي، وما شاء الله جميله جدا وطعمها حلو قوي، وما خدتش مننا اي وقت. يا ريت لو عجبتكم وصفتنا النهارده ما تنسوش تشيروا الفيديو مع اصحابكم وحبايبكم، وتدونا لايك عشان احنا بنكبر بيكم يا جماعه. ولو اول مره بتشوفونا تشتركوا معانا في قناه مطبخ تقى. كنت معاكم ام تقى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.